سيداتي انساتي وسادتي، الماشموم test، واللي عنده الشكوك في العلاقة ديالو بغى يجرب يتاكد، مرحبا، عيطوا 05 30 300 300، 05 30 300 300. سيام، اش اخبارك؟ لاباس الحمد لله. مرحبا بك، كل شيء بخير؟ بارك الله فيك، الحمد لله، بارك الله فيك. بغيتي تجربي الصديق، هذه 6 سنين وانتم مع بعضياتكم. اييه، 6 سنين حنا مع بعضياتنا وتبدل عليا 2 mois الاخرى، تبدل عليا بزاف. شنو اللي تبدل؟ تبدل، ما بقاش الاتصال ديما، ما بقى تقطع الاتصال معاه ديما، زعما كيبقاش كيعيط ليا كل ثانيه، كل seconde، كل هذا. ما بقاش كيعيط ليا، ما بقاش يسول فيا كما كان، ولا كيهضر معايا مرة في النهار. هادشي اللي كاين. ايوا، علاقة ديال 6 سنين، راكم تعاودتوا كل شيء، عارف عليك كل شيء، عارف عليه كل شيء، عارف امتى كتغداي، امتى كتفطري، باش كتفطري، شنو لابسه، شنو شريتي، كل شيء عارفو. oui، كل شيء عارفو. كاين شي حاجة اخرى عاوتاني؟ ايوا، بغيت نشوف واش كاين شي شكوك، زعما كاين، بغيت نحيد الشكوك اللي عندي انا، بغيت نعرف واش نساني ولا باقا معاه ولا كاين شي حد اخر في حياته، وداخل شي حد اخر في حياته. هادشي اللي بغيت نعرف. نتوما كتكلموا على الزواج؟ اه، كنتكلموا على الزواج، ولكن مؤخرا ما بقاش كيهضر ليا كاع عليه. داير ال moonwalk. نعم. راجع باللور، moonwalk. اه، راجع باللور. مايكل جاكسون موضوع الزواج، راجع باللور. ما بقاش كيتقال كاع. ولا كيتعصب هاد الايام مؤخرا؟ كيتعصب عليا بزاف وما خاصنيش نبقى نسولو فينك وشنو كنتي كدير وهادي وعلاش ما سولتينيش، ولا كيتقلق بزاف من هادشي، وانا ما بقيتش كنهضر معاه في هادشي. فاش كتفكر؟ وقت ما صافي، ما بقاش باغي يشارك معايا حياته. واخا، دابا انت حاسه به راجع باللور. Marche arrière. انت سهام خايفة بزاف من المشموم test. اه. ياك؟ اه. غادي يعزك ان شاء الله. نعيطوا ليه، نعيطوا للصديق. ثلاث شروط مهمة جدا سهام، المشموم test هو test، يقدر يكون positif، négatif، يقدر يعزك انت، ما يعزكش انت، الا ما يعزكش انت غير بالتي هي احسن. وثالث حاجه، لابد خصك تهضري معاه في الاخر سهام، تصارحيه بكل شيء، سواء عزلك ولا ما عزلكش، واخا؟ واخا. نعيطوا. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اش اخبارك سيدي، لاباس عليك؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديقه، الحبيبة ديالك او الزوجه. اعطيني فقط السمية ديالها، رقم التليفون، المدينه، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. بلاتي، زربتي عليا، زربتي عليا. لا لا، ما زربتش عليك، انت بشوية عليك. الشركة ديال الورود، ياك؟ اييه سيدي، donc درنا واحد القرعة وربحتي معنا اليوم. فابور سيدي. هذه كنعرف انا مع مشموم test، مع مومو. شكون؟ هذه القضية هذه. شكون؟ مومو، مومو، مومو خويا. صديق، اخبارك؟ كي داير؟ كي داير؟ بخير. الحمد لله، وانت؟ انا كلشي بخير. كلشي بخير حبيبي. الله يحفظك. الله يحفظك حبيبي. ال réseau هنا في المحل. ما كاين حتى مشكل، كنسمعك مزيان، كنسمعك مزيان اخويا، كنسمعك مزيان. Ça va، بخير، كلشي مزيان بعدا مومو؟ كلشي بخير اخويا. دابا انت عارف ال concept، عارف البرنامج، شكون اللي معيط على قبلك باش تجربك؟ شكون خويا؟ انا pour l'instant انا célibataire، ما كاين حتى شي وحده زعما اللي غنقول انا كانت عندي الله. علاقه، كانت عندي علاقه. Je pense تكون سهام. سهام، سهام هي اللي معيطه. هذه اللي غتكون، ما غتكونش امي، ما غتكونش اختي. سهام هي اللي معيطه. هي اللي معيطه خويا مو. وانت ما بقيتيش معاها؟ خويا ما بقيتش، هذه صافي longtemps ما بقيتش معاها، وقع واحد ال problème، صافي تفارقنا، ما بقاتش العلاقة كما كانت الاول، كل واحد مشى، صافي هادشي اللي كنقولوا. هي ما فخبارهاش؟ بالنسبة ليها. نقدر ندوز عليك؟ كيفاش ما مفارقينش؟ وهي صافي longtemps هذه قالت لي صافي سير بحالاتك، ما بقيتش كنعرفك، ما بقيتش كتعرفني، وقع شي مشاكل بحال هكا بحال هكا، صافي شحال هادي ما دويناش. واخا، سهام. Oui خويا، الو. Oui سهام. Oui. Ça va؟ Oui خويا. Ça va، بخير. الحمد لله، انت لاباس؟ بخير، الله يبارك فيك. الحمد لله، الحمد لله. اش هاد ال surprise هادي اللي درتي لينا دابا مع مومو؟ حشمتينا معاه. لا لا خويا، لا، ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. لا، ما حشمتش، بغيت غير تشكيت فيك خويا صداق، وبغيت نعرف شكون تقدر خويا. شكون كتعيط. مزيان خويا ثاني، ça va بعدا؟ بخير، كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ صحتك لاباس؟ الله يبارك، الحمد لله، الوالدة لاباس عليها، كلشي مزيان، tranquille. بارك الله فيك، كلشي لاباس بارك الله. سهام انت ما بقاش عندك علاقة معاه؟ لا ماشي ما بقاش علاقة معاه، ولكن ما بقيناش كنهضروا كما كنا في السابق، يعني تقطعت شوية العلاقة. يعني ما بقيتوش بعدنا على بعض. مومو بعد صداقه مومو. يعني ما بقاش كيهضر معايا كما كان. صعيبة الصداقة بعد علاقة. الصداقة بعد علاقة ما عندها علاقة. شوية بشوية ما عندها علاقة. الصداقة بعد علاقة فلقه. دابا انت سي معيطه باش تجربي في مشموم test، مشموم test كتجربي الا كان لوحدك، كنتي كانت مع علاقة، دابا انت ما بقيتيش انت وياه. هو عند بالو انا ما بقيتش معاه، ولكن انا عند بالي باقا معاه، هذاك الشيء علاش عيطت. وهادي غريبة هادي، عمرها ما وقعت. دابا نتفاهموا، دابا انت واش باقي معاه ولا ما باقيش معاه؟ اش بالك انت، نكون معاه ولا ما نكونش معاه؟ اش بالك؟ حيت هي معيطه على اساس نتوما عندكم علاقة مع بعضياتكم، كنتو كتهضروا على الزواج وما بقيتوش كتهضروا على الزواج، وقالت لك انه انت تبدلتي عليها، ما بقيتش كتهضر معاها كيف ما بقيتش كتسول فيها. ودابا فاش عيطنا لك انت قلتي راك célibataire، بانك ما بقيتيش معاها. انت قلتيها بفمك، donc ما بقيتش كنسول فيها، ما بقيتش كنعيط لها حتى شي حاجة، donc اش كتعني لك بيني وبينك اخويا مومو؟ لا ما كتعنيش. دابا كاين بزاف الناس، وانا وقعت لي صديق انه ما كتقدرش تواجه الاخر ولا تقولها لي، تقول لي راه العلاقة ديالنا سالات. اش كدير؟ كتفراني باش زعما تبين الاخر انك ما بقيتيش باغي. الاخر كيبغيك وما كيتقبلش هاد القضية، خاصك تصارح الواحد، تقول ليه دابا تتلاقى معاه كيف ما نهار تلاقيتي معاه باش تصاحب معاه، خاصك تتلاقى معاه باش تقول ليه راه هاد العلاقة ما بقاتش. نتوما بيناتكم 6 سنين سهام. نعم. دابا انت بالنسبة لك راك باقا معاه. انا بالنسبة لي باقا معاه، يعني ما وقعتش بيناتكم الهضرة ديال حنا ما بقيناش مع بعضياتنا، حنا دابا غادي نتفارقوا. لا ما وقعتش بينا اخويا، ما وقعتش بينا هاد الهضرة كاع. الله يصوب لكم اخويا. هادشي هو الصديق. عرفتي علاش مصدومة سهام؟ مصدومة من ديك خويا الصديق اللي قلت لي قبيلة، هذيك خويا اللي تقالت قبيلة ديال خويا الصديق، هو تصدم. خويا خلاني انا خويا هضر معاه. دابا الصديق، نعم اخويا، هاد البنت كتحبها؟ شنو نقول لك؟ نعم لا نعم لا نعم لا نعم لا نعم لا صافي. اعطيني مهله التفكير. لا لا دوزو الاشهار، عطيني الجواب. الصديق. نعم اخويا. نعم لا، هادشي اللي كاين. واش لا باتي، واش بغيتي ولا ما بغيتيهاش؟ صافي هادشي اللي كاين. نعم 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 متاكد؟ نعم. سيام انت بغيتي هاد السيد؟ نعم. واخا نعم نعم في الصحراء. غادي تلاقاو، خصكم تلاقاو. غادي هو دابا هذا نجاح في المشموم test، قال لك célibataire، قال لك راه تكون سيام حيت ما معاهاش. خاصكم تجلسوا الصديق سيام، خاصكم تجلسوا مجموعين وتفاهموا. ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تخليوش هادشي غادي ضايع، ما تخليوش واحد عارف واحد عارف واحد صعاب ليه. شكرا شكرا اخويا مومو، شكرا صديق اخويا. داك الشيء اللي عندك ما تقولوا لها قولوا لها face à face معاها، وانت السهام وبالتي احسن، وصفوا الامور وقرار ديال المستقبل، قرار باش توضحوا الامور ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. واخا شكرا اخويا مومو. درتونا التخليطه في هاد المشموم test، خلطتونا المشموم test مع ال contact مع ال couple، كلشي درتوه. قال نسول السهام شي الماكلة اللي عزيزه عليك نتايا، هادشي اللي كاين. الله يكمل لكم بالخير. ديروا معنا المشموم test. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test. مرحبا بالجميع اللي بغى يدير معنا المشموم test، مرحبا. 05 30 300 300 05 30 300 300. أميمة شخبارك؟ السلام عليكم. عليكم السلام، كلشي بخير الحمد لله، وانتي؟ مزيان بخير الحمد لله، كلشي بخير وعلى خير. مرحبا أميمة. أميمة بغيتي تجربي أيوب؟ oui بغيت نجرب سي أيوب. سي أيوب هادي عام وانت معاه؟ voilà عام وأنا معاه، لاحظت عليه شي الحاجات مثلا غير هاد الايامات الاخرانية. بحالاش؟ التصرفات ديالو ما بقاش كيعيط لي بزاف، يعني لقيت له les messages في التليفون ديالو كيهضر مع شي العائلات هيدا، وبغيت نجرب. اش كيقول العائلات؟ اش كيقول لهم؟ اش كيقول لهم؟ كيسرد لهم يعني شي الحاجات، شي الهضرة، وكيبغي يشوفهم، كيطلب منهم يشوفهم، وانا voilà واجهته بهذا الشيء هذا، mais هو كيقول لك هذا الشيء قديم عندي، ماشي ما عندي به حتى شي فائدة، لا ما تهضر لي في هذا الشيء هذا voilà. وانا بغيت نجرب نشوف. احسن اللي كاين تما. واخا لقيتو les messages بحال لقيتي القلوبه في واتساب ياك؟ voilà هايداك. ولقيتي كاتب كيطلب من العيلة، كيطلب منها يشوفها. فين؟ وهي يعني فين؟ قريبه له من الدار، حيت هو ساكن بوحديتو، كيقول لها طلع نسطح نشوفك. voilà داكشي قريتو انا par hasard. قديمة هادي، طلع السطح، تلاقاو في السطح. داكشي قديم. ايوا السيد كيقول لك انا ما عندي حتى شي علاقة بها وهذا، نشوفوا نشوفوا شنو كاين. وتكلمتوا نتوما، كهضر معاك على الزواج؟ oui، هضر معايا على الزواج. كان كيقول لي هذا العام ان شاء الله غادي نتخطبوا هيدا. مني وصل لاخر العام قال لك non، انا ما كنهضرش على هاد السنة، هادي السنة المقبلة ان شاء الله. 2021. Oui. كيهضر 2021 ماشي 2020. Oui. انتوما كيفاش تلاقيتوا اميمه؟ فين تلاقيتي معاه؟ خدمه. خدام معاك؟ كان déjà خدام معايا، دابا لا. كان شافني في الخدمة وطلب من واحد العائلة صاحبتي النمرة ديالي وهضر معايا، تعرفنا وبقينا مده، صافي هادشي اللي كاين. وانت كتحبيه؟ انا كنبغيه bien sûr. وباغا تزوجي به؟ باغا نتزوج به. والله يكون الخير، يكون الخير ان شاء الله. و les messages اللي لقيتي عنده انت ميساجات مؤخرا ماشي قدام كيف ما قال لك هو. Oui مؤخرا، وماشي غير بنت وحده، فهمتي؟ هادشي اللي خلاني نجرب وصافي. واخا اميمه، غادي نعيطوا لايوب نجربوا ثلاث شروط مهمة جدا في المشموم test. المشموم test هو ال test يقدر يكون positif négatif، يقدر يعزك انت ما يعزكش انت، الا ما عزكش انت غير بلاتي احسن، ولا بد خاصك تهضري معاه في الاخر. بغيت نقول لك شي حاجة، بلي هو على بال بالبرنامج، يعني يعرفوا، فهمتي؟ ونتمنى الى عرف البرنامج وهكا وقال النية ديالي، يحاول تدخلو شوية الشك في راسو، قول له non ماشي هاد السيدة هادي. الى عرف مثلا. لا واخا يعرف البرنامج ما يعرفش شكون اللي معيط على قبلو باش يجربوا. الا كان عنده بزاف العلاقات اميمه ما غاديش يعرف شكون اللي معيط على قبلو. OK يلا معليش. دابا انت بغيتي زعما يقول اميمة نقول لي لا راه ماشي اميمة ياك؟ زعما Exact نيجان. لا ما نقدروش، غادي نعيطوا عليه. الا كان كيعرف هو البرنامج وكان مولف كيسمع وكان عنده علاقة مع بزاف البنات ما غاديش يعرف شكون اللي معيط على قبلو. هادشي اللي كيوقع. واخا OK نعيطوا عليه، نعيطوا عليه. حنا نتكلفوا بكل شيء اميمه، حنا نتكلفوا بكل شيء. انت غير سمعي. OK يلا. الو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اش اخبارك سيدي، لاباس عليك؟ الحمد لله كلشي بخير. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة ديالك او الزوجة ديالك الا كانت عندك. عطيني غير السمية ديالها، المدينه، رقم التليفون ديالها، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. واش الراديو هادي اختي؟ نعم، وكنا عارفين كتعرفنا. اخبارك ايوب؟ بخير؟ كيف فينا خاي مومو، لاباس عليك؟ الحمد لله مزيانه. الحمد لله كلشي بخير خير. والله العظيم الا شرفي اللي كبير بزاف. مشرفين اخويا، مشرفين حبيبي. الا شرفي لي بزاف. مزيان مع راسك مومو اخاي، كلشي بخير؟ كلشي بخير، وانت يا الخدمة بخير، امورك بخير؟ الله الحمد لله كلشي بخير، الله يجازيك اخاي مومو، تبارك الله عليك. مرحبا. وفاش الواحد كيعرف البرنامج كيعرف المشموم test كنسولوه شكون اللي معيط على قبلو باش يجربوا. شكون اللي معيط على قبلك انت ايوب؟ عاد بطبيعة الحال تكون اميمة، من غير اميمة ما عندي حتى واحد. واو واو هادشي بالسرعة اميمة. Oui بسرعة قال لك اميمة، قال لك بسرعة. واخويا ايوب دابا دوك الميساجات ديال طلعي السطح نتلاقى معاك نشوفك وداك الشيء، علاش كيفاش؟ والله خاي مومو الا غير الخدمة وشي حاجة وهي ما مفاهماش مع الخدمة ديالي وصافي، فهمتي؟ ما كتفهمش الخدمة ديالي، فهمتي كيفاش؟ هي راه فاهمه كلشي. انت كتخدم في السطح؟ وكنقول لها لا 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 غير الخدمة وصافي. هي عندها مشكل انا موصلني ميساجات في الواتساب وشي حاجة بحال هكذا وصافي، اما زعما شي حاجة اخرى لا ما كايناش. قالت لك شافتك، قالت لك شافتك كاتب طلعي السطح نشوفك. وداك الشيء قديم، داك الشيء قديم، ديك الميساجات انا ما كنمسحش ميساجات قدامين، داك الشيء قديم كاع. راه واقيلا كان اميمة راه كان كيهضر مع القمره، قال القمره قال لها تعيط السطح نشوفك. بالليل داك الشيء. الله يحفظك اخاي مومو. والله البنت هذه البنت كتبغيك، انت كتبغيها؟ كتحبها؟ والله الا بزاف. والله الا بزاف اخاي مومو. الله يكمل عليكم بالخير اخويا. الله يكمل بالخير اخويا. الله ينورك اخاي مومو، الله يجازيك بخير. شكرا بزاف مومو اخاي. مرحبا. وميمه ديك الساعة نعيط لك. شكرا لك مومو اخاي، تبارك الله عليك. مرحبا. وميمه ما بغيتي تقولي والو لايوب؟ بغيت نقول له كنبغيك بزاف وسمح لي الا زعما انا شكيت، يعني عادي الانسان كيشوف شي حاجة يقدر يشك. وشكرا خاي مومو على البرنامج. مرحبا. دابا تاكدتي وارتحيتي، والله يكمل عليكم بالخير والفرح والسعادة لكم جميعا في المشموم test. ايوا سادتي المشموم test، واللي عنده اي شكوكو في العلاقة ديالو عيطوا 05 30 300 300 ونديروا مشموم test. نوران اخبارك؟ الو السلام عليكم. وعليكم السلام، كلشي بخير؟ لاباس عليك؟ ça va كلشي مزيان؟ الحمد لله نورا، كلشي بخير وعلى خير الحمد لله. بغيتي تجربي يوسف، هذه 6 شهور وانت معاه؟ oui. وعلاش 6 شهور؟ العلاقة باقا زوينة، باقا جديدة. oui باقا زوينة، ولكن مؤخرا شفت شي حوايج ماشي هما هذوك. بحالاش؟ حتى واحد النهار عيطت ليه، دوز لي واحد خيتي دويات معايا، قالت لي بلي انا هي الحبيبة ديالو. صافي موراها دويت معاه، قالت لي صافي الله يسهل عليك مزيان مني ما لقيتي ما احسن. باش انا ما بقيتش عيطت ليه. صافي موراها عيط ليا دوينا، طلب مني السماحة. دابا انت عيطتي عليه ودوز لك بنت كانت معاه؟ لا، عيط لي انا ودوز ليا بنت كانت معاه. غريبة القضية. موراها عاود عيط ليا، صافي طلب مني السماحة، قلت ماشي مشكل، الغلط كيوقع ماشي مشكل ندوزوها. غلط كيوقع؟ قلنا الغلط غلط كيوقع كتوقع في احسن العائلات. لا ما كتوقعش في احسن العائلات. دابا انت عيطتي عليه ودوزك بنت معاه قالت لك انا الحبيبة ديالو. من ادوى معايا هو طلب مني السماحة، قال لي غير وحده ندوز معاها الوقت ماشي شي حاجة انت اللي كاينه ديك الهضرة. قلت ماشي مشكل دوزناها. صافي موراها فاش تلاقيت انا وياه قال لي عطاني نقلب لك تليفونك، قلت لي انا لا، قلت لي كيف ما انا ما كنقلبش لك تليفونك ما غنعطيكش تليفوني، انا بغيت غير نجربو. قال لي لا ملي ما عطيتينيش تليفون كاينه شي حاجة. قلت لي شوف كون كانت شي حاجة ما غاديش نتلاقى معاك وما غاديش نرجع ندوي معاك، هي جوج. قلت لي هادشي اللي درتي انت راه ما ساهلش، واخا ما كاينه حتى شي حاجة من هادشي. قال لي لا كاينه شي حاجة، قلت لي ما كاينه حتى شي حاجة. صافي موراها تخاصمنا ورجعنا دوينا دابا، ولكن مازال شاكه. قال لي بلي ما كاينه حتى شي حاجة ولكن مازال شاكه. واخا نعيطو هادشي عندك ان شاء الله. هادشي ما مقادش، هادشي عندي هادشي عوج. وانتوما كيفاش تلاقيتو؟ تلاقينا فيسبوك. فيسبوك واخا. وهضرتو في الاول على اساس المعقول ولا غير ضحكين؟ لا في الاول ومعايا على اساس المعقول، كان كدوي معقول، ولكن مؤخرا ما بقاش كيجبد هذا الموضوع. ودابا قلت يلاه دوزنا 6 شهور، كنقول من الاحسن نعرف اشنو كاين بلا ما نطولو، لحد نلقى القضية جديدة بلا ما نطولو نعرف اشنو كاين. كنبغي المعقول مرحبا والف مرحبا، ما بغاش المعقول ما كاينلاش نبقاو مطولين ونتشلاو على بعضياتنا. وانت راك حصلتي live، انت راه اكثر من مشموم test بزاف. ولكن طلب مني السماحة وقال لي ما كاين والو، راه غير وحده دوزت معاها الوقت وصافي. وعلاش سمحتي ليه انت؟ علاش سمحتي راسك تسمحي ليه؟ ايوا لاني طيح حبك على حسرة. كتحبيه؟ داك الشيء. واخا نورا، نعيطوا نورا. المشموم test ثلاث شروط مهمة جدا. المشموم test هو test يقدر يكون positif négatif، يقدر يعزك انت ما يعزكش انت، الا ما عزكش انت غير بلاتي احسن، ولا بد خصك تهضري معاه في الاخر نورا. ان شاء الله. نعيطوا نورا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اش اخبارك سيدي؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك يا لاله. الحمد لله. نقدم لك راسي يا سيدي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين سيدي في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي. اليوم مختصين سيدي في بيع الورود. بيع الورود، مرحبا. الله يبارك فيك. donc سيدي درنا واحد القرعة سيدي باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs اللي يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة ديالك او الزوجة. عطيني السمية ديالها، المدينة، رقم التليفون، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى عندها. شي كامل. واني انا باش عرفت بعدا نمره التليفون ديالي منين جات. حنا سيدي عندنا مجموعة ديال النوامر ومن ضمنها تعزلت النمرة ديالك. واخا لاله. مرحبا. ممكن شوية نسالو نعاود. ما غناخذش من وقتك اسيدي بزاف. عطيني السمية ديال السيدة اللي تبغي تصيفطوا ليها. انتم في خميسات وانا فين؟ انا في مراكش. ماشي مشكل اسيدي، مرحبا بك. حنا كنصيفطوا المغرب كامل. واخا لا لا انا نعاود نعيط. ما غناخذش من وقتك، عطيني السمية ديال la personne اللي تبغي تصيفطوا ليها. وراه هادي لا سميات. ماشي مشكل، عطينا السمية ديالهم. واخا نسالي نعيط اختي، انا خدام. طب قبيلة ما كنتيش خدام، قبيلة حتى دابا. يوسف اخويا اش اخبارك يوسف؟ معاك مومو، بخير؟ الله يحفظك. اهلا. السلام اخويا، اش اخبارك؟ فين معلم؟ انا موجود، انت بخير؟ الله يحفظك، امورك مزيان؟ الحمد لله كلشي بخير يوسف اخويا، مرحبا، راك كلشي بخير اخويا، راك معنا في المشموم تاع يوسف. من نهار جيتي عندي اخويا ما بقيتش لك. لا انا عمري ما جيت عندك، انا مومو. واش انا مومو فيهم؟ واش مومو اللي كان في راديو؟ اييه. وراه جيتي عندي السباط، انا هو الجزار رويال اللي كنت تصورت معاك، كنتي لابس جاكيط فالالوان قبيه كحلة، الجزار اللي دخلتي تصورتي معاه في المحل داخل. عقلت عليك. اييه عقلت عليك. مشرفين اخويا، كلشي بخير؟ الله يحفظك. الامور مزيان. دابا انا نشرح لك، دابا حنا كنديروا المشموم test، كاين الناس اللي كيعيطوا لنا باش نعيطوا لناس اخرين نجربوهم، الناس اللي عندهم علاقة، ياك؟ اييه. واخا، وكنقول لكم كنقولوا هذه القضية زعما ديال مشموم الورد، الشركة الورد، باش نشوفوا لمن غتصيفط. دابا انت من قبيلة وانت كتسقسي وكتسول شكون وكيفاش وعلاش جبت تصيفطو، وقلتي شلا ما صيفطوا ليه. خربقت دابا، قفرتها، رونتيها. مرحبا. شكون اللي معيط على قبلك؟ والله ما عرفت. ما عرفتيش حيت عندك بزاف البنات. ماشي شوية، ماشي بزاف. واصلا تقالت واحد الكلمة الخميسات، ماشي هي هذيك اللي بغيتي تصيفط لها، كاينه في الخميسات. لا قلت لها انتم في الخميسات، ما طلعت لي النمرة التليفون خميسات. لا ماشي، حنا ماشي في خميسات. واخا سيدي، المهم دابا غادي ندوز لك اللي معيط على قبلك. يوسف. الو، عندك بزاف شوية. وصلتي دابا؟ كيفاش وصلتي دابا؟ ما كانش عندك بزاف سيد مكيل. دابا واش عرفتيني شكون ولا ما عرفتينيش؟ عرفتك شكون. كي دابا انت حصلتي. كيفاش كي دابا انت حصلتي؟ كنبيعو شريفات. دابا سولك السيد قلتي لي انا عندي بزاف، ياك؟ وانا راه ما عرفتش انا شكون اللي كيعيط ليا، شادين فيا ولا. يلا من بعد نهضروا في الخاص. الله يسلم لي على مومو. يوسف تهلا في راسك اخويا، بسلام عليك. بسلامه. الله يحفظك. تهلا في راسك، بسلام عليك. بسلامه اخويا. دابا انورا، المشكل في هادشي اللي وقع وانه المرة الجاية فاش غنمشي سطات ما نقدرش نمشي نتغدى عنده. ولا نديك انا، نديك انا. هذا هو تبقى فيه الحال، قول لك كنقولها الله يعزلها باش نقدر نمشي نتغدى عنده عاوتاني، حيت عقلت على الغدا اللي تغديت عنده تماك. المهم يلاه نديك انا، مرحبا. الله يحفظك، كنضحك معاك. نورا شنو بان لك دابا انت؟ صافي صافي كلشي بان، اش غنكون نمرضوا في ريوسنا صافي. ايوا صافي، هو هادشي هو ما عرفش، ما قدرش يقول سميتك، ما قالش سميتك انت كاع اصلا، حيت قال كاين بزاف. هو قالها، لا هو قالها، هو قالها، اعترف بها، هو قالها. هادشي اللي كاين نورا. ايوا الله يصوب الامور يا ربي، امين. هادي علاقة ديال 6 شهور. معليش صافي، معليش، ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. نورا شكرا لك، شكرا شكرا، بارك الله فيك. نهار المشموم، مرحبا. المشموم test ما صدقش، دير معنا انتم المشموم test 05 30 300 300. الكماله ديال المشموم test مع سفيان. سي محمد عيط على قبل سفيان على حسب داكشي اللي سمعنا في المشموم test. سي محمد شخبارك اخويا؟ ça va مومو، très bien. انت بخير، بارك الله فيك اخويا. مرحبا. شنو تقول سفيان؟ بغيت نقول سفيان que من هضرتو كيبان il est sérieux، زعما راجل بعقلو، فهمتي، ناوي الحلال، surtout جاب la famille ديالو هذا. mais je pense هي il n'est pas sérieuse parce que هي فهمتي من هذاك النوع المريقل، فهمتي la réponse على قد انا مريضه، حقا ما حقا معكم بجوج هذا، فهمتي. donc ما كاينش شي حاجة اللي sérieuse، يقلب flou الصفحة ويشوف une autre. oui هذاك الشيء flou، ما كاينش savoir اللي هو net، اللي هو net غيعطيك la réponse غيسكتك. ملي كيبقى يدير لك بحال هكا انت كتسول فيه، تجبد منه كلمة، نص كلمة، حرف، هذا كاين pas sérieux، هذاك باين، فهمتي. المعقول ما كاينش، النيشان ما كاينش، المعقول ما كاينش. exactement سي مومو. الله يحفظك. شكرا سي محمد اخويا. ملي ناوي المعقول قلب الصفحة اخويا، ان شاء الله بنات الناس. هادشي اللي كاين اخويا، كاينين موجودين اخويا، بنات الناس كاينين موجودين اخويا. شكرا سي محمد، تبارك الله عليك اخويا. مرحبا. حيت بالمرات الواحد ما كاين ما كيقدرش يعبر على انه ما باغيش. ديك لا ولا ما بغيتش، ما يقدرش يقولها. شوية ديال الجبن، شوية ديال الحشومه، ما يقدرش يقولها. مريم شخبارك؟ السلام مولاي. السلام، كلشي بخير؟ كيف بقيتي مزيان؟ الحمد لله. شكرا من فاس. بغيت تقولي لسفيان مريم؟ بغيت نقول له هذه الفرصة هذه يعني راها تبين له بزاف د الحوايج في حياته، انه يقلب على شي الناس اللي تستحقوا بصح وما يفكرش في هادشي هذا بزاف. هادشي اللي كاين، ما يعمرش راسو بهادشي اللي وقع، واخا هو جاب دارهم وعيط لهم. دابا تخيل معايا دابا كون ما دارش مشوم test، المجهود اللي داروا على ودها وجايب مالين الدار ديالو باش يمشي عندها، وهذا راه مجهود زوين، وبالتالي ضيعت فرصة على راسو. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، هادشي اللي الواحد يخمم هكذا، هادشي اللي كاين والله. ما يديرش بالو مسكين. معلوم لا ما يعمرش خاطرو بهادشي، بالعكس خصو يفرح لانه عرف اش كاين، وانه فرصة اخرى باش تلاقى واحدة اخرى. مازال تحلو مع بنت الناس وحده اخرى مكتبوا مع السر. معاك انت يا مريم. مرحبا. انا راني مريم على السبه. مريم انا على السبه، انت عندي مباشرة. والله يسهل الامور، يسهل الامور، الله يلاقيك مع ولد الناس. الله يخليك، فرصة زوينة ان شاء الله. الله يحفظك يا مريم، شكرا لك بزاف، شكرا. كاين حسن تو معيط على قبل سفيان من حسيمه. حسن، اخبارك؟ السلام عليكم خويا مومو، هانيه بخير؟ الحمد لله، وانت بخير؟ مزيان، تحياتي خويا مومو، تحية للطاقم التقني ديال الإط راديو، وراكم عزازين اخويا وراكم متبعينكم دائما، حنا خدامين وساعة الله اخي مومو. هادشي اللي كاين، الله يسهل الامور. شنو تقول سفيان؟ شنو تقول سفيان؟ اخويا سفيان اخويا تنقول لك هذيك الدريه راه غير كتستغلو صافي، يعني راه مكتلاه، وماشي انا نقول له الله يسهل عليه ويدبر على شي بنت الناس اخرى ويتزوج وينسى هادشي كاين، ويدوز حاجة اخرى وينسى، والحمد لله. داكشي اللي كاين اخويا، داكشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. هو بكا النية وقلت النية، هادشي اللي كاين، النية وقلت النية، داكشي اللي كاين اخي مومو. ضروري بنادم اللي كاين فيه شي حاجة وكان هو اللي بوحدو اللي كاين اخي مومو، تقول له راه انت اللي كاين، يعني سفيان اللي كاين، ولكن سفيان اخويا مومو راه مشى فيها مسكين. ما كاين مشكل، حياتي هذه تجارب. الله يحفظك، تحياتي لك اخي مومو، كنشكرك مزيان اخي مومو بزاف. الله يجزيك بالخير اخويا، مرحبا. الله ينورك اخي مومو، الله يعاونك اخي مومو. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. مرحبا اخويا مومو، الله يحفظك. مرحبا مرحبا اخويا، الله يعاونك يسر الامور. سفيان خويا مومو، ارتحيتي مرتاح من بعد ما سمعتي الناس هضروا معاك؟ وارتحيت بزاف كاع، الله يخطيك. الله يسهل الامور اخويا سفيان. شكرا بزاف، الله يخطيك. دابا انا كنتخيل معاك كون ما درتيش مشون test وديتي داركم. وياه مزيان، اذا positif، شي حاجة مزيانه ايجابية. كون مشيتي وهذيك واحد الاجر كبير. لا اخويا، حنا معاكم هنا، ما كاين مشكل. والله الله يحفظك اخويا. الراس واجب اخويا سفيان، الله يسهل لك الامور. شكرا بزاف خويا، الله يخطيك و يسهل الله، يسهل الله. معلوم ان شاء الله. سيداتي انساتي والسادتي، المشموم test. عندكم علاقة، عندكم شكوك، بغيتو تتاكدوا، بغيتو تعرفوا اش كاين، اشنو واقع، عيطوا ل standard اذاعة Hit Radio 05 30 300 300، 05 30 300 300، ونجربوا معاكم في المشموم test. يوسف. oui، السلام عليكم، ça va خويا؟ الحمد لله، وانت اخبارك؟ كلشي بخير؟ الله يحفظك لمياء حاتم، كلشي بخير؟ كلشي بخير اخويا، الحمد لله. مرحبا مرحبا يوسف. الله يحفظك، عيد ميلاد سعيد، واخا قلت لك بعيد شوية. ça passe، الله يحفظك اخويا، شكرا. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك اخويا مومو، باش متنيتي ان شاء الله. يا ربي امين. بغيتي تجرب نزيهة؟ نزيهة اخويا، السيدة انا كنت في كازا وهي كتكون في كازا. اييه. واحد النهار صدفة كنت لافات، كنت في الطوموبيل ديالي، كانت هي غادا هي وماماها. وقفت هي وماماها، سلمت عليها، السلام، قلت لها خالتي بنتك يعني باغي مع المعقول وهادي، فهمتي يعني ناوي المعقول. من النهار الاول قلت لها ما نخرج معاها، ما نمشي مع la café، انا باغي مع الحلال. داكشي اللي كاين. اول مرة شفتها؟ اول مرة شفتها؟ اول مرة نشوفها السيده، اول مرة نشوفها، يعني اول مرة نتلاقى مع الله سبحانه وتعالى، لاقى مع هذيك النهار. وعلاش؟ الله سبحانه وتعالى لاقاني بها. كنت الطوموبيل حتى في lavage نلاقي معها. علاش مشيتي عندها وقلتي لها وهضرتي مع ما هكذا؟ باش شفتي فيها الله سبحانه وتعالى بحال جالس يهضر مع ديك السيد، بحال العظيم من ماماهمش تسلمت عليها وهضرت معاها. مشيتي ماماها زوين، مشيتي بالسيارة وبخيار. واخا ها مزيان. صافي عطاتني ال numéro ديالها، كنكوندي معها يوميا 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 يوميا، كنهضر مع الله عمر هذا يوميا، كنهضر معاها يوميا، ولكن هي السيدة ما مهتمش بيا. كنمشي للخدمة، ندخل الخدمة كنعطيها وقت، يعني كنصيفط الصباح الواتساب، كان يوميا كنهضر مع ماما كل، يعني فين كنعيط لها كنهضر مع ماما، دوزت لها والدتي هضرت معاها، يعني السيدة باغي معاها الحلال، بغيت معاها. الان ما عمرني خرجت معاها، ما عمرني معاها شي كافي ولا دابا مده شهر حنا كنهضروا. ما تلاقيتيش معاها؟ السيدة ما مهتماش، اهتمام ما عمرني خرجت معاها، ولكن اهتمام ما عرفتش اهتمام. مثلا كنقول لها انا توحشتك، بديت توحشتك الخير. الواتساب بقى ال audio ديالي كتخرج، يعني مثلا حتى العشية هذه ولا ما تسولش كاع نعيط انا. دابا انت يوسف البنت شفتيها مع امها غاديين في الشارع، وقفتي انت بالطوموبيل باش هضرتي معاهم، ياك؟ لا، مش وقفت في الطوموبيل، حاط الطوموبيل في ال lavage وانا على رجليا. واخا، على رجليك، شفتيهم جايين، مشيتي هضرتي مع السيدة مع امها ومع البنت، ومن بعد ما تلاقيتيش معاها كاع ابدا؟ نهائيا، ابدا، نهائيا. وعلاش؟ ولا كاع ما تلاقيتش معاها، لحقاش باغي مال انا، حيت انا قلت لماما سميتو، قلت لها خالتي بنتك ما نخرج معاها ما والو، بغاتني نرجع عندكم للدار عاد في فترة الخطوبة نتعرف عليها. واخا، دابا حيت انت ناوي مع الحلال ما تلاقاش معاها؟ ما تلاقيتش معاها نهائيا. حيت باغي تتزوج بها ما غتلاقاش معاها دابا؟ ما نتلاقاش معها. علاش؟ حيت انسانه من تخطبها شي لدار، هذيك الفترة اللي تخرج معاها تعرف عليها. علاش؟ حيت ما يشوفك شي واحد معاها من عائلته ولا ولد خالتها، يعني شو وصلها لباباها ولا في تخرج مع هذه باقي ما خاطر والو. انت ناوي المعقول، انت من النهار الاول ناوي المعقول. جاب ولد خالته ولا ولد عمته ولا انا نيتي هكا مومو، انا نيتي هكا خويا، كبغيتي بغي الحلال كنمشي هكا في الحلال. واخا، الله يعاونك اخويا، الله يعاون يوسف. واخا، دابا انت بغيت ديرها المشموم test. دابا انت العلاقة ديالك شنو هي معاها دابا؟ انت مازال ما خطبتيهاش، ياك؟ مازال ما خطبتهاش، ولكن داير السيمانة الجاية ان شاء الله دير خطوبه. واخا. انا داير مع السيمانة الجاية. يعني دابا انت كيفاش كتعرف العلاقة ديالك معاها؟ كيفاش كتسميها؟ التليفون، يعني ولفتها. لا، كيفاش كتسمي العلاقة ديالك مع هاد السيدة؟ ما نازيهاش انت يوسف، شنو هي العلاقة ديالك انت وياها دابا؟ العلاقة ديالي انا هاد السيدة ناوي معاها نمشي نكمل معها حياتي. هادشي قلتي لها، هادشي واضح، هادشي قلتي لها، ياك؟ هادشي واضح. اه. دابا انت اللي مبرزتك هو انه الاهتمام ما كاينش، كتصوني عليها ما كتجاوبش، كتصيفط لها audio ما كتجاوبش ديك الساعة حتى العشيه. اه، داك الشيء. كتقول لها توحشتها ما كتجاوبش، ما كتقولش توحشتك، كتقول توحشتك الخير. واخا. وفاش كتجبد لها موضوع الخطبة؟ كتقول لي انا باغاك ولكن انا باقا ما كنبغيكش. هكا كتقول لي، انا باقا ما كنبغيكش، انا باغاك. هذه باش تدخل لي دماغي. هذه باغاك انا مازال ما كنبغيكش. مازال ما كنبغيكش، يعني كتقول لي مازال ما كنبغيكش. وماما كتقول يجي ولدي مرحبا بك، ما كنهضر ماما كتقول يجي ولدي للدار مرحبا بك، من غدا يجي لدارك. ودابا انت غتجوج مع البنت؟ ولكن oui، انا دابا نجي. هي خص تكون باغا. اه، هي خصها تكون باغا، وهي كتقول لي باغا. دابا المشكل عندك، كتقول لي انا باغا ولكن ما كتبغينيش. واخا يوسف، دابا هاد المشموم test هذا entre parenthèses، ما عرفناش حنا ما العلاقه، مش المهم ما علينا. نعيطوا يوسف. ثلاث شروط مهمة جدا في المشموم test. المشموم test هو ال test تقدر تكون positif، négatif، تقدر تعزلك انت، ما تعزلكش انت. الا ما عزلتكش انت غير بالتي احسن، ولا بد يوسف خاصك تهضر معاه في الاخر باش ما كان. متفقين؟ متفقين اخويا، الله يحفظك. متفقين باش ما كان. متفقين. تهضر معاه. نعيطوا نجربوا، نعيطوا لقبل يوسف، نعيطوا لنزيهه. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معايا؟ اش اخبارك لاله؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، ربي يخليك. الحمد لله لاله، انا نقدم لك راسي، معك فاتي من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصة في بيع الورود. في اطار تعريف بالمنتوج ديالنا اكثر لاله، درنا واحد القرعة صغيرة ومبروك عليك، كنتي ما بين الناس المحظوظين اللي تعزلت numéro التليفون ديالهم واللي ربحوا معنا bouquet de fleurs تقدري تهديه للحبيب، الخطيب ولا الزوج ديالك لاله. يكفي تعطينا السمية ديالو، المدينة ورقم التليفون، وحنا كنصيفطوه ليه حتى لباب الدار. لمن تبغي تهديه؟ واخا، عندك واتساب باش نصيفط لك عنوان exact وكلشي؟ واخا، عطيني بعدا السمية ديالو، المدينة ورقم التليفون. اين فين كان يوسف؟ كازا. اش كيجيك يوسف لاله؟ شنو كيجيني؟ oui، الحبيب ديالك، الخطيب ديالك ولا راجلك؟ باقي ما مخطوبينش، لا باقي ما مخطوبينش. اذا الحبيب ديالك، شنو تبغي تكتبي ليه مع ال bouquet de fleurs؟ صافي، بلاش بلاش بلاش. نسيها، اش اخبارك؟ صافي الحمد لله، شكون معايا؟ معاك مومو، راك معنا في المشموم test. يوسف هو اللي عيطنا باش نعيطوا لك باش نجربوك. يوسف، هضر معاه. Oui نزيهة، الو، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الو، كتسمعيني؟ كي دايرة؟ بخير؟ بغيت نقول لك قدام المغاربة كاملين كلشي كيسمعوني بانني كنبغيك وبانني بنكمل معاك حياتي ان شاء الله، نكون انيك واحد ماشي. ان شاء الله. الله يكون بالخير، الله يفرحكم. الله يحفظك. امين. خاصكم تلاقاو. ان شاء الله. خاصكم تلاقاو، تجلسوا شي وعدياتكم، تهضروا، تخططوا، تديروا خطه. الله يكون بالخير، الله يكون بالخير يوسف. امين يا ربي. مرحبا. مرحبا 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 خويا، ديروا معنا. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test. اللي عنده الشكوك في العلاقة ديالو وبغى يجرب، نعيطوا نجربوا معاكم في المشموم test. عيطونا نتوما، تقيدوا معنا 05 30 300 300، 05 30 300 300. فاطمة الزهراء. الو، اخبارك؟ كلشي بخير؟ الحمد لله خي مومو، انت ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله كلشي بخير وعلى خير. فاطمة الزهراء، بغيتي تعيطي لسليمان، نجربوا سليمان معاك في المشموم test. oui، بغيت نعيط لسليمان. والعلاقة باقا جديده، باقا زوينه، باقا بنيكته، يلا 4 شهور هادي. اه oui، عاد 4 mois. ياك لاباس؟ ça va، كنا مزيانين. واحد النهار كنا رحنا خارجين، هبط يجيب واحد الكافي، خلى التليفون ديالو في الطوموبيل. واحد شوية كتصوني عليه واحد النمره، هو كتب فيها نور الدين. انا مع قص l'écran ديال الطوموبيل، دازت l'appel وانا نسمع صوت ديال البنت. l'écran ديال التليفون؟ ديال الطوموبيل، مع كان في البلوتوث. اه، في البلوتوث، ديال واخا. واه، كنقول الو، هي قالت سبحان الله، ما درتيهاش انت بالعاني، ياك؟ لا والله ما درتهاش بالعاني. غير يديك هي كتوقع مرة مرة فاش كيكون شي تليفون كيصوني بلوتوث في l'écran ديال الطوموبيل، اليد حيت بوحدها كدير هكذا وكتجاوب، فهمتي؟ كتحرك. والله ما درتهاش بالعاني. واخا، جاوبتي. هو l'appel كان جا في واتساب، ملي دخلت الواتساب عنده وانا نلقى ال conversation بينه وبينها. عاد راه هو 2 jours باش كنصيفط لها واحد ال reçu ديال وفا كاش فيه 1500 درهم. كاين les audios بيناتهم، كتقول له راني توحشتك ولا بغيتي نجي عندك. المهم شي هضره بيناتهم. ملي راني جا وسولته، قال لي لا، ما بيني وبينها والو، غير طلبتني على الفلوس. وال conversation شفتي الاول ديالها امتى؟ اه، عاد راه في شهر 11. اه، باقا جديده، واخا. باقا جديده. واخا، هو نكر، قال لك ما كاين والو، ما كاين بينه وبينها والو. آه، قال لي ما كاين والو. قال لي الا بغيتي كاع السيدة تهضر معاك وتعتذر منك، راه ما بيني وبينها والو. وعلاش كيصيفط لها فلوس؟ هو ما عرفتش. هذه زوينة هذه، كون واحد يصيفط فلوس شي واحد هو بينه وبينه والو. voilà، داكشي اللي قلت، ما يمكنش كنت غتصيفطهم لها وما بينك وبينها والو. واخا، شنو اخر عاوتاني يا فاطمة الزهراء؟ صافي، من ديك الساعة العلاقة ديالنا شوية بدات كتنقص، يعني ما بقيتش كنثق في هاد السيد بحال كي كنا في الاول. كيفاش تلاقيتي انت مع سليمان فاطمة الزهراء؟ انا ما بغيتش نقول الخدمة ديالو. كنا تلاقينا في الطريق. كان وقفني بالطوموبيل وصافي، تما فين التعارف ديالنا، غير في الطريق. واخا، نعيطوا نجربوه، نعيطوا فاطمة الزهراء. ثلاث شروط مهمة جدا، المشموم test هو ال test، يقدر يكون positif، يقدر يكون négatif، يقدر يعزك انت، ما يعزكش انت. الا ما عزكش انت، غير بلاتي احسن دابا ومن بعد. وثالثا خاصك لابد تهضري معاه في الاخر فاطمة الزهراء، باش ما كان. c'est bon، d'accord. وكتهضروا على الزواج؟ كيهضر معاك على الزواج؟ آه، كيهضر معايا على الزواج، ولكن حنا عاد زعما يا مازال ما كنتعرفوش زعما بزاف باش غنوصلوا لهذا ال point في تاع مازال شويه. واخا، المهم هاد نور الدين خسر لكم ال plan. نور الدين اللي هي نورا. ايا، وقالها لك هو؟ oui، راني شفت، هو قالها لي فاش شفت reçu ديال وفا سميتها نورا. واخا، روميكس زوين هذا ديال السميات. حتى كاع وانا معاه كتصوني على شي نمره صاحبي ولا، كنقول له ما يمكنش عاوتاني شي وحده اخرى داير لها شي سميه ديال شي واحد اخر. نورا نور الدين. واخا، نعيطو فاطمة الزهراء، نعيطو. d'accord. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اش خبرك سيدي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة ديالك او الزوجه. عطيني فقط السمية ديالها، المدينه، رقم التليفون، شي كلمة زوينة باغي تقولها لها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. اييه. بصحة وراحه. ميرسي لالا. بصحة وراحه. اللي من تهديه؟ واه، غادي نهديه الوحدة. اه، شنو الاسم ديالها؟ اللي كنبغيها. مرحبا. فاطمه الزهراء. فاطمة الزهراء، واخا. شنو تكتب ليها مع ال bouquet de fleurs؟ غادي نقول لك كنبغيك يا احسن دبدوبه في العالم. مرحبا، واخا. اش من مدينه، فين كتسكن هي سيدي؟ مراكش. راك نجحتي، دبدوبه دابا ديبو. اش اخبارك سليمان؟ بخير؟ معك مومو، راك معنا في المشموم test. ميرسي خويا، الله يحفظك. وفاطمة الزهراء هي اللي معيطنا باش نعيطوا لك باش نجربوك. فاطمة الزهراء، هضري معاه. الو سليمان. ça va؟ ça va. دبدوبه، ما غاديش فاطمة الزهراء، ما غاديش نسولك علاش كيقول لك دبدوبه، ياك؟ لا، عارف علاش. عرفتي علاش؟ الله يكون له خير يا رب. سليمان، راه برزطان نور الدين. ميرسي، الله يحفظك. نور الدين رونا، الله يكمل لكم الخير اخويا. ميرسي خويا، الله يحفظك. هاد السيدة هادي انت باغي على قول معقول ان شاء الله. الله يكمل بالخير، الله يكمل لكم بالخير سليمان. مرحبا مرحبا. فاطمة الزهراء تحياتي. oui merci. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test. اللي عنده الشكوك في العلاقة ديالو، شك في شي حاجة، وقعوا شي حوايج في العلاقة ديالك اللي دخلوا لك الشك، جربوا معنا. 035 300 300 035 300 300 وندير معكم المشموم test. ساره اش اخبارك؟ الحمد لله ربي يخليك. مرحبا بك، كلشي بخير؟ ربي يخليك الحمد لله. مرحبا. بغيتي تجربي اسامة؟ oui. اسامة هذه 4 سنين انت معاه؟ 4 سنين. واخا. طالعين في 5 سنين. طالعين في 5 سنين؟ ان شاء الله. والله يكون بخير. كاين شي معقول؟ يا ربي امين. كاين شي زواج؟ ايوا الساعة الا بغى. شكون؟ هو. انت باغا انت؟ و bien sûr، واش غنضيع انا 4 سنين على والو؟ واخا. دابا حيت بقيتي معاه 4 سنين خاصك تزوجي به. ايوا شنو؟ ولا حيت كتحبيه؟ لا ما يمكنش. حيت كتحبيه؟ bien sûr. حيت ديك المدة اللي كيدوزوها les couples بعضياتهم قبل الزواج ماشي recharge. شارجينا 4 سنين خصنا نتزوجوا اخويا، شارجينا عامين خصنا نتزوجوا اخويا. يكون خير ان شاء الله. علاش بغيتي تجربيها ساره؟ ان شاء الله بغيت نجربو حيتاش à chaque fois كنزل المغرب على ودو. انت خدامه خارج المغرب؟ انا ساكنة خارج المغرب. واخا. كنجي المغرب على قبلو. كل شحال؟ قول لي غادي نتزوج بك. كل شحال؟ كل عام، عام ونص. يعني عندكم علاقة المسافة؟ لا ما كنت هنا انا déjà، يعني كنعرفو انا كاينه هنا في المغرب قبل ما نمشي. واخا. والظروف مشيتي خدمتي انت في الخارج وبقى هنايا على اساس ان زعما راه كنتعاون انا وياه على الزمان. اييه. على اساس زعما راه غادي يجي لدارنا. اييه. كتعاونوا على الزمان بمعنى شنو؟ هو خدام هنايا وانا خدامه لهيه، وراك عارف يعني الوضعية هنايا كيفاش دايرة. واخا. وكنت زعما كنتساعد معاه. كتصيفط ليه فلوس؟ ماشي question ديال الفلوس، mais كاينين شي حوايج يعني secret. secret ولا sucré؟ كاينين شي حوايج secret. sucré ولا secret؟ واش شي حوايج اسرار ولا حلوين؟ ولا اسرار حلوين؟ ولا اسرار حلوين. واخا. الله يكمل بالخير. مزيان هادشي، مزيان تعاونوا توجدوا المستقبل ديالكم، مشروع الزواج ديالكم. واخا. لا دابا انت كتجي تشوف فيه. دابا انت بقيتي في المغرب بعد الحجر الصحي، بقيتي هنا في المغرب؟ انا دابا جيت ما بقى ليا والو، دابا عندي شي 4 ايام ونرجع بحالي. واخا. لا وكان دار معايا البارح باش يجي لدارنا. اييه. عاودنا ودار معايا ثاني اليوم. عاود هاني كنتسنى. يعني ما كيدير معاك غادي يجي للدار باش يخطبك وما كيجيش. واو واحد المرة راه خلاني وجدت كلشي صافي، انا راني واجدة ولابسه وحاطه كلشي فوق الطبلة وهذا، وخلاني حتى لاخر دقيقة قال لي سمحي لي راه امي عيانه، راه با ما كاينش، راه كيدير لي شي اعذار اللي banales، راه جدي مات، راه هادي، راه الله يحد الباس والله يشافي الجميع. نخرجوا امين يا ربي. ملي كنخرجوا تليفونو ديما مخبي ما كيبانش، ديما silencieux، يعني تليفونو ما كيبانش كاع بالمرة. واخا. ملي كنقول ليه جبد التليفون او لا حل ال connexion حدايا او لا هذا، كيبدا كيتهرب. وانت حصلتي كهضر مع شي بنت في الواتساب؟ انا حصلته déjà، ماشي واتساب، ميساجات عاديين. اش كيقول لها؟ هو ما جاوبهاش، هي اللي كتصيفط ليه، ولكن قال لي خدامه معايا، واش كاينه شي وحده اللي خدامه معاه غادي تهضر معاه، يعني بواحد la façon اللي باين موالفين كيهضروا. قال لي لا راه طلبتني بغات تبدل service وهذا وهذا وهذا. واخا. كيبقى حتى 4 ل 5 الصباح en ligne مع من كيقول لي لا غير كنطل ستاتيويات في الواتساب اونلاين. واخا ساره هادشي واضح. دابا انت قبل ما تمشي بغيتي تطرقي الموضوع، تعرفي اش كاين. وهادشي علاش جيت، حيت هو هادشي اللي دار معايا، قال لي غتنزلي هاد المجيه، قال لي انا ما نعقلش عليك كما بغى يكون الحال، غادي تنزلي المغرب وغنكتب انا وياك. وفعلا تقاتلت باش انني ننزل، ملي نزلت ما كاين والو. ماشي معقول والله العظيم، وراك عارف ال confinement وهذا، وخليت خدمتي وخليت كلشي ونزلت، و en fin de compte كيضحك عليا. روينا باش تجي انت لهنايا والحيرة كلها، وهادشي صعيب، هادشي صعيب صراحة، صعيب. والمطار وال PCR وال test وسير واجي. واخا دابا انت جاية معوله باش تزوجي ان شاء الله. وشحال بقات لك دابا؟ 3 ايام 4 ايام؟ بقات ليا 4 jours. والساعة ما بالك والو انت. الساعة ما كاين والو. ثلاث شروط مهمة جدا ساره، غادي نعيطوا لاسامة. اول حاجة المشموم test هو test، يقدر يكون positif négatif، يقدر يهزك انت ما يهزكش انت، الا ما هزكش انت غير بلاتي احسن واخا صعيبة. وثالثا لابد خصك تهضري معاه في الاخر ساره، واخا؟ ان شاء الله. نعيط. السلام عليكم. ورحمة الله. اش اخبارك اسيدي، لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يحفظك. الحمد لله. ياك ما فيقتك اسيدي من الناس؟ لا لا لا. شكرا سيدي. نقدم لك راسي، مع كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة او الزوجة ديالك. عطيني السمية ديالها، المدينه، رقم التليفون، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. Oui. اش غادي نقول لك؟ نعم، لمن تهدي؟ دابا زربتي عليا. لا ما زربت عليك ما والو، انت فكر. لا خليها صافي، شكرا. زربت عليك، سولتك السؤال من سيربح المليون. زوينة هادي. اسامة اش اخبارك؟ بخير؟ الله يحفظك، بخير الحمد لله. معاك مومو، راك معنا في المشموم test. كاين واحد السيدة اللي معيطنا باش نعيطوا لك باش نجربوك. شكون اسامة؟ ما نقدرش نقول لك، اسمح لي. واخا ورا ندوز عليك، هضر معاه، هضري معاه. Normal ما غاديش يقدر يقول لك، حيت كثروا عليه العرارم. كثروا عليه العرارم؟ اش من العرارم؟ C'est bon مومو، شكرا بزاف. عرفتيها شكون اسامة؟ لا ما عرفتيهاش. واخا خويا، شكرا لك اخويا، شكرا، بسلامه عليك، بسلامه. ايوا ساره اش غادي نقول لك؟ راه هادشي قبل ما نعيطوا راه الحريره باينة هادي. Oui، الشك ديالي فين محلو. ايوا مزيان مزيان، راه قال لك اذا دازت على الراس نفع. دابا شنو معوله ديري؟ معوله غادي نمشي ان شاء الله، وغادي نبدا انا حياتي. واخا، ودوك الاسرار الحلوة؟ داكشي كلشي غنساه، انا غادي نديرو تحت الصباط. صافي، بغيتي الناس يهضروا معاك ساره؟ الله يعطيك الخير. مرحبا، على راسنا ساره. الناس يتصلوا بك، يعيطوا عليك، يتكلموا معاك، حيت هادشي اللي عاودتي انت ما صعيب بزاف، صعيب الواحد يعيشو. هذا راه فيه، هذا راه خيانة، هادي خيانة ديال خيانة. المهم هو ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل، حيت الصراحة داكشي كامل اللي درتي، التسافر اللي سافرتي والمجي اللي جيتي، راك ماشي على قبلو، راه على قبلك، على قبلكم بجوج. راه هادشي تا هو درتي على قبلك انت، ما يبقاش فيك حال، حيت انت كنتي باغا ديريه، هو ما بززش عليك ديريه. هي الحال، عرفتي ملي الواحد كيبان بحال هكا، يعني بشي geste لي والو، ما غيبقاش فيا الحال صراحة الله. هي بعدا ديال غنجي للدار وما كيجيش، هذيك ما مقبولاش. ماشي مشكل، عرفتو دابا مزيان. صافي، دابا ارتاحيتي، دابا ما بقيتيش في الشك، ارتاحيتي، عرفتي اللي كاين. الحمد لله. Oui. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test، اللي بغى يجرب، اللي عنده الشكوك في العلاقة ديالو بغى يتاكد، نعيطوا نجربوا في المشموم test. عيطوا تقيدوا 05 30 300 300، 05 30 300 300. زينب. الو، السلام عليكم. عليكم السلام، اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ Ça va الحمد لله، ça va، انت بخير مومو؟ الحمد لله كلشي بخير وعلى خير زينب. Ça fait un grand plaisir حيت دويت معاك اليوم، je suis fan de toi. الله يحفظك، مرحبا لاله، مرحبا. غادي نجربوا السي محمد. Oui ان شاء الله. هادي عام وانت معاه. Oui. علاش بغيتي تجربيه؟ علاش؟ Alors حنا قربنا ان شاء الله غادي نديرو شي حاجة officielle في l'année prochaine ان شاء الله. ان شاء الله غيجي لدارنا. و récemment بحال حسيت به شوية داك الاهتمام ديالو بدا كينقص. Donc كنسولو، كندوي معاه، كيقول لي لا لا ما كاين والو، لا هادي لا هادي. واحد المرة عيطت له، لقيتو en communication، طلعت لي en communication، mais صافي قطعت شوية، عاودت عيطت ليه، دويت معاه، قلت له زعما oui عيطت ليك لقيتك en communication، قال لي non غير التليفون كان بعيد عليا. Donc انايا تما جاني شوية le doute بزاف. Donc علاش غتقول لي كان غير التليفون بعيد عليا؟ قول لي كنت كندوي في التليفون. وديك الساعة انت تخيلتي انه كان كيهضر مع شي وحده اخرى، صافي دخلت لك الراس. واو surtout انا دابا غادي نوليو شي حاجة officielle، ما باغاش يتعرف يوصل لدارنا ونعرف دارهم ونوليو شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. Donc انا قلت نشوفوا دابا si قال سميتي مرحبا داكشي اللي بغينا، si ما قالش مرحبا داكشي اللي بغينا. وهذه ديال التعيطه هذه تقدر توقع، يقدر هو يكون حاط التليفون réseau ما كاينش، عيطتي انت بانت لك، بانت لك deuxième appel. بانت لي deuxième appel. ومني كنهضروا مثلا، ملي كنا في الاول كنا ديما كنهضروا على حاجات sérieux، le sérieux، le sérieux. دابا ملي وليت كنسولو كيقول لي لا صافي، انت غير تكلفي، صافي غير ديري. المهم بحال كيحاول ان الموضوع ما كيبقاش عاطيه اهتمام كما كنكونوا نهضروا في هضره عاديه. donc وليت حاسه بشي حاجه، mais je sais pas واش انايا غير دابا وليت sensible حيت قربنا بشي حاجة اللي de sérieux. C'est pour ça بغيت هاد le doute، بغيت انت تعاوني يا مومو، نعيطو نجربوه ونشوفوا على الله. واخا، دابا هو هذاك marche arrière اللي دوز هي اللي دخلت لك الشك انت، وهضرنا عليها في البرنامج. هذه كتقدر توقع بمرات، الرجال كيفراني واحد شويه. Oui. هذه كتوقع، هذه تقدر توقع. صافي، هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى؟ ما عمرك مشيتي مع شي وحده اخرى؟ ما عمرك حصلتي شي حاجه؟ والو؟ Non، والو، لا والو، لا. ايوا نعيطوا للسي محمد، يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله. كلشي يدوز بخير وعلى خير. الله يا ربي. هو حتى هو fan ديال l'émission ديالكم، mais المهم ما عرفتش واش غيكون تصنت ليا ولا لا. الا عرف البرنامج وكان عارف مش ممتاز، غنسولو شكون اللي معايا على قلبه باش يجربوا. Exactement، ان شاء الله. ثلاث شروط مهمة جدا في المش ممتاز. المش ممتاز هو ال test يقدر يكون positif، négatif، يقدر يهزك انت، ما يهزكش انت. الا ما عزكش انت غير بلاتي احسن، ولا بد خصك تهضري معاه في الاخر زينب باش ما كان. D'accord، ان شاء الله. نعيطو. Oui. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اش اخبارك سيدي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا سيدي واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك سيدي، اليوم راك ربحتي معنا un bouquet de fleurs اللي يمكن لك تهديه للصديقه الحبيبة ديالك او الزوجه. اعطيني فقط السمية ديالها، المدينه، رقم التليفون، شي كلمة زوينة في حقها، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندها. لا ودوزي يا مومو، دوز. اها واخا. هي انا موجود اخويا، انا كنسمع لك. اش اخبارك؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، وانت؟ وعاش من سمع صوتك سي مومو. الله يحفظك اخويا، زوين هذا. دوزيهم دوزيهم. انت راك عارف وحنا كنا عارفينك عارف. شكون اللي معيط على قلبك باش يجربك السي محمد؟ كاينه وحده، راه هي كاينه غير وحده، واخا هاد الايامات la relation ماشي هي هذيك، ولكن راه كاينه غير وحده، راه زينب. زنوبه، هي زينب. هو هادشي كيوقع، هادشي كيوقع عادي جدا، العلاقات هادشي كيوقع عادي. زينب. الو. هضري معاه. الو. الو زينب. Oui محمد، ça va؟ الحمد لله، انت لاباس عليك؟ الحمد لله، مزيان. بعدا مني عرفتي كاينه وحده، donc حتى انت راه كاين واحد، حتى انت راه كاين واحد pour moi. انايا كنبغيك و المهم فرصة وباغا نتزوج بك. ما نخليك حتى شي وحده اخرى. وانا فرحانة بزاف حيت قلتي سميتي، والله يخليك ليا c'est tout. اللهم امين، حتى انت الله يخليك ليا. ايوا ديروا شي جليسه باش تصفيو الخواطر وتقادوا الامور. Merci beaucoup، merci beaucoup، لي خصك، merci beaucoup. طريق السلامة سي محمد اخويا، الله يعاونك. الله يبارك فيك سيدي محمد. شكرا زينب، صافي ارتاحيتي، ما كاين والو. Oui، الحمد لله، ما كاين والو. الحمد لله، الحمد لله. Merci beaucoup مومو، merci beaucoup. الله يحفظك. لا، الله يحفظك، الله يكون بالخير على الجميع. ديروا معنا المشموم test. سيداتي انساتي وسادتي، المشموم test. طارق. السلام عليكم. مرحبا اخويا، اش اخبارك؟ الله يبارك فيك خويا مومو، هاني امور مزيانه؟ الحمد لله اخويا، كلشي بخير وعلى خير. بغيتي مرحبا بك، بغيتي تجرب خديجة؟ ايه. خطيبتك؟ الخطيبه ديالي. الله يكون بالخير اخويا، اش بتجربها؟ وشفت شي التصرفات ديالها تبدلوا شوية مؤخرا، وغادي نتاكد واش غير عادي داك الشيء ولا انا اللي تهيأ ليا ولا. من ناحيتاش؟ ما كيبقاش كتسول بزاف مرة، وواحد المرة كنت في الدار عندها سولتها على التليفون ديالها، قالت لي غير مرمي. راك عارف اي راجل كيدخل ليه شوية الغيرة بحال هكا. هذا الشك، هذا الشك ما مزيانش، الوسواس ما مزيانش. ماشي شي شك، ولكن غير شي حاجة بسيطة، يعني اي راجل كيحس بالغيره ديالو هكا. شحال باش خطبتيها؟ تقريبا شي 15 يوم دابا. وكيفاش تعرفتي عليها؟ تعرفنا غير في التليفون. وشحال باش تعرفتي عليها؟ ما تقريبا تكون العلاقة كاملة فيها واحد المدة ديال الشهر. الشنطن داكشي ما فيهش اللعب. ما كتضيعش الوقت نتايا. واش ماشي ديال التفليه. تعرفتي عليها في التليفون، بغيتي تخطبها، عجباتك، حبيتيها، مشيتي خطبتيها من دارهم. صافي direct. واخا سيدي، ودابا قلتي انا تبدلات من ناحية ديال ما بقاش كتجاوب كيف قبل، ما كتعيطش ليك، كتسولش فيك، كتبين غير مع الام ديالها عيانه شوية، ولكن خاصني نتاكد انا باش نعرف شنو كاين. واش واخا فاش كتهضر مع الزواج؟ اغلب كتقول لك اللي بغيتي، يعني كنقول اش ندير هذه ولا ندير هذه، كتقول لك اللي بغيتي، وانا من واحد النوع ما كنحبش كيقول لي اللي بغيتي، كنبغي نتناقش معايا. معلوم، نتوما بجوجكم غتزوجوا، هذا المشروع ديالكم بجوج، خصكم تكلموا فيه بجوج وتقرروا فيه بجوج، عادي. واخا خويا، واخا سيدي، واخا الطريق غادي نعيطوا لخديجه. مرحبا. وانت دابا هاد الايام هادي راك كتوجد في اوراق ديال الزواج. انا حاليا دابا راني نقول الورقة الاخرى في المقاطعة انا كملتها. واخا سيدي الله يكمل بالخير. نعيطوا لخديجه. ثلاث شروط مهمة جدا. المشموم test هو test، تقدر يكون positif négatif، تقدر تهزك انت ما تهزكش انت، الا ما هزتكش انت غير بلاتي احسن، ولا بد خصك تهضر معاها طريق. لا كون هاني. دابا انت زربان، دابا انت تلاقيتي مع السيدة شهر خطبتيها غتزوج بها، الله يكمل بالخير، وحنا زربانين معاك، زربتينا معاك حنا، حنا نعيطوا لها دابا نعيطوا لها بالزربه، نهضروا معاها بالزربه، ان شاء الله تعزك بالزربه ويكون كلشي بخير وعلى خير. نتمنى زلاتني نهار السبت غيكون كلشي، غيكون غدا غيكون العقد، ونهار السبت غيكون نروح ان شاء الله. هادشي اللي معول ندير. هادشي اللي معول ندير. الله يكمل بالخير اخويا، نعيطوا. الله يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اش اخبارك لاله؟ لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يخليك. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا لاله واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. مبروك عليك لاله، اليوم راكي ربحتي معنا un bouquet de fleurs يمكن لك تهديه للصديق الحبيب ديالك او الزوج ديالك فقط، يعني غير السمية ديالو، المدينة، رقم التليفون، شي كلمة زوينة في حقه، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعنده. واخا، و بغيتي حتى الكنية ديالو ياك؟ عطيني بعدا السمية ديالو، المدينة فين كيسكن. طارق. فين كيسكن؟ تماره. D'accord. شنو تكتبي ليه مع ال bouquet de fleurs؟ دابا ما تكتبي ليه صافي، دابا سربيو، خصهم يتزوجوا. سربي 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 ولا زربه لا صلاح. ما عرفتش. انا عرفت. خديجة اش اخبارك؟ بخير الحمد لله. راك معنا في المشموم test، معاك مومو طريق اللي معيطنا باش نعيطوا لك باش نجربوك، دوزوا ليك، هضر معاها. سربيو سربي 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 فعلو ما فعلو، سربي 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 سربي. شكرا خويا مومو، انا كنقول لك كنبغيك بزاف، وكنتمنى من الله يكمل لنا بخير وتكون حياة سعيدة ان شاء الله، في ذرية صالحه والجميع ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله يا رب. اسرع مشموم test في العالم هو اليوم. الله يكمل بالخير. امين يا ربي، شكرا. الله يبارك فيك. غدا ان شاء الله ضرب صداق، ونهار السبت ان شاء الله، غدا ان شاء الله والسبت ان شاء الله نروح. وحضروا راسكم من التجمعات عندكم. لا ما كاينش، ما كاينش اكثر من 10 الناس 12. وعندكم كلشي ديروا عرس بالكمامه، تجي زوين. ضروري. تبقوا عاقلين حياتكم كلها، عرس بالكمامه. الله يكمل بالخير. الله يكمل بالخير اخويا، صافي طريق، ارتاحيتي دابا؟ لا مرتاح بزاف. سربي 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 سربي، يلا سربي. الورقة الاخرى بقات لك، سربي سربي سربي. انا دابا غندخل نتيني ناخذها. الله يكمل بالخير اخويا، الله يكمل لكم بالخير جميعا، وان شاء الله تكون الامور بخير وعلى خير للجميع اللي بغى يدير معنا المشموم test. سربي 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 سربي. 05 مع ايوب، شنو تقولوا ليه من بعد ما سمعتوا المشموم test؟ زكريا اش اخبارك اخويا؟ سي مومو تحياتي، الله يسعد الصباح. الله يسعد الصباح خويا، كلشي بخير؟ في امان الله، بارك الله فيك. الحمد لله خويا. شنو تقول لايوب زكريا؟ خويا غادي نقول لك ايوب صراحة الله، يعني قلال ولاد الناس بحالو هكا اللي كيبغيو عن صدق، وباغي البنت كما سمعتي كيقول لك باغي نجي عندها السيمانة الجاية، ولكن هذه البنت ظاهر لي ما كتستاهلوش، donc هو ما يفقدش الامل، مازال بنات الناس اللي غادي يستاهلوه. غير هو صراحة يعني ما كانش خاصو اصلا يدير هاد ال test. علاش؟ البنت باينة، ودابا السيدة مكونيكتي اونلاين ما تتجاوبوش، وكان كيهمها كون على يقين غادي تكون في الدوش، تكون فاش ما كانت في الطوبيس، في الطاكسي، في اي بلاصة راه غادي تجاوبو. علاش؟ حيت كيهمها. Donc غير هذا message باين، كيقول لك ما بين message و message راه message، وعاد بنادم هكا يكون اونلاين ما تيجاوبكش، donc صافي c'est pas la peine انه باش كاع يتيستيها، ولكن لعله خير. دابا ما يفقدش الامل، مازال بنات الناس الحمد لله، مازال بنات الناس اللي يستاهلوا هذا الاهتمام ديالو ويستاهلوا هذا الحب. غير هو يقلب وغير يحس بالانسان بدا كيتبدل هكا يجبد راسو صافي. هادشي اللي كاين. الواحد مرات ما كيفهمش، ماشي ما كيفهمش، ما الحب ما كتقبلهاش، ما كتقبلهاش كما كيقولوا، ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. خويا الامل مازال بنات الناس، هادشي اللي كاين، الامل مازال بنات الناس. شكرا زكريا، هو يقلب مزيان. الله يحفظك زكريا، شكرا بزاف اخويا، شكرا حتى مجده. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. عادل اش اخبارك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. مرحبا، كلشي بخير؟ الحمد لله خويا. الحمد لله، حاج ça va؟ الحمد لله، مرحبا بك. الحمد لله خويا. الله يحفظك. شنو تقول ايوب عادل؟ قلت لك بالنسبة لايوب دابا دار un test ياك، وهي ما عرفات بان مشموم test، يعني خصها normalement يعني تقول بما انها انا على ما في نظري، يعني بما ان تحطات entre parenthèses ما بين deux relations، يعني ديالها ما عرفوش تمشي مع ايوب ولا واحد اخر حتى هو غادا مع بنفس ال relation، يعني هذا ما بغاتش دوز مشموم test. يعني بالنسبة لايوب في نظري خصو يرجع للور. بالنسبة لي راه عرف شنو كاين، تاكد من داك الشيء كان شاك فيه، يعني داك الشك بقى له ما يزيد الصراحة، يعني يرجع للور، لحقاش هي اصلا عرفات l'émission وعرفات بانها تحط في واحد الموقف خايب. قالت واش ايوب واش X، داك X تا هو راه واقيلا مع relation نيشان. هادشي اللي كيوقع، واحد ما كيعرفش الدقة منين جاية. ما تيعرفش الدقة منين جاية، هادشي اللي كاين. ومزيان الواحد يعرف شنو كاين ويعرف ويتقبل ويقتنع بان راه العلاقة ما بقاتش، الامل ما كاينش، احسن حاجة عوض ما يبقى في الشك. شكرا لك بزاف اخويا عادل، شكرا لك مكناس. يعني بسلامه سلامه. الله يحفظك اخويا ايوب، الله يصوب لك امور اخويا، يكون خير ان شاء الله اخويا ايوب، وتكون باقي تلاقى ان شاء الله، وتلاقى مع الناس اللي غادي تكون باغا دير حياتها معاك ان شاء الله يا ربي. خويا مومو ميرسي بزاف، اسمح لينا. ما كاين حتى مشكل اخويا، انت هو دازت دوزتيها؟ ما شوية وصافي. الوقت عطي راسك الوقت اخويا، غادي دوز، عطي راسك الوقت اخويا. وانت وغتوصل لواحد المرحلة اللي غتقول الحمد لله اللي ديك النهار جربت. المشكل واحد اللي باقي فيه هو ان الدار كلشي في اخبارهم، هادي ما عرفتش كيفاش تنقول لهم. راه الصراحة اخويا، قول لهم الصراحة، قول لهم الصراحة، هادشي اللي كاين عادي. الصراحة باش تهنى، باش ترتاح اخويا، تكون بخير. واخا ايوب الله يكرمك بالخير اخويا. ميرسي بزاف خويا مومو، الله يحفظك. مرحبا حبيبي، مرحبا اخويا. ديروا معنا انتم الماء.